السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين. هاد الوقيته ديال لونتروتيان غادي دوزوه باغ سكايب هاد العام. الله يسهل الامور ان شاء الله. في هاد الفيديو غادي نهضر لكم على ثلاثه ديال الحوايج. غنهضر لكم على الدي اس او حيت بزاف كيوصلوني بزاف ديال لي كومونتير في لا فيديو اللي درت على ود الانسكريبسيون، حيت انا زايده فيها ليطاب ديال الدي اس او، وحيت هادي لا بروسيدور القديمه. دونك هاد العام غادي تقدروا ديروا الانسكريبسيون، ولكن اون فوا توصلوا ليطاب ديال الدي اس او ما غاديش تقدروا تكملوا فيها غير حيت لا بروسيدور تبدلات. دونك فوالا هادشي اللي كاين. ما بزاف كيتخلعوا كيقولوا واش ما رانيش داير الانسكريبسيون صحيحه. دونك الانسكريبسيون راها صحيحه، غير لا بروسيدور هي اللي تبدلات. بالنسبه للناس اللي كيبقاو يسولوا ما كيعرفوش منين يجيبوا لا ريبونس، واللي تكون يعني واحد لا سورس اللي موثوق منها، يفو ديروا الانسكريبسيون ديالكم. راه تقدروا تهبطوا هنا لهاد لا بوطا كيستيون. فهاد لا بوطا كيستيون راه تقدروا تسولوا السيرفيس ديال الكروس. دونك فوالا هو اللي يعطيكم لا ريبونس صحيحه بلا ما تخلعوا بلا ما حتى شي حاجه. دونك فوالا انا سولتهم على ود الدي اس او، قالوا لي seuls les étudiants éligibles à la bourse sur critères sociaux doivent effectuer un DSE. يعني هاد لو دوسيي سوسيال اتيديون غير الناس اللي عندهم الحق في لا بورس اللي يقدوا يديروا هاد الدي اس او، واللي ما عندهمش الحق في لا بورس غادي يستناو حتى لو 9 جويي ويمشيو ديراكت لتروفي ان لوجمون ويديروا لو شوا ديالهم. تروفي ان لوجمون كاينه هنا، trouver un logement en résidence كروس وكتكملوا لي زيتاب. ولكن لو 9 جويي بالنسبه لليل، يعني هذا الكروس ديال الليل، كديروا تعرفوا لا دات ديال كل مدينه. بحال هنا كروس ديال الليل كتجيو لاكوي انترناسيونال، كتلقاو كاع لي زانفورماسيون كونسيرنون لو لوجمون 2020 2021. دونك فوالا ايتاب باغ ايتاب كاع لي زانفورماسيون كاينين هنا. création ديال البروفيل sur mes services. après la demande هما دايرين هنا بلي le 9 juillet غادي تمشيو directement trouver un logement en résidence Crous. si votre demande est validée غادي ديروا le paiement CTU gérer son logement. CTU كاينه هنا. دونك هنا فين كنخلصوا حنا le loyer ديالنا. دونك فوالا هذه هي بزاف كيسولوا على لي دات ديال لو شوا ديال لي ريزيدونس. دونك لو شوا ديال لي ريزيدونس راه كيختلف من مدينه لاخرى. الا ليل باغ اكزومبل راه دايره لو 9 جويي، راه مدينه اخرى تقدر ديرها واحد لا دات وحده اخرى. كي ديروا تعرفوا لا دات ديال كل مدينه غادي تمشيو لجوجل غديروا ديك مثلا غديروا كروس دو ليل. الا درتو كروس دو ليل غتخرجوا في هاد لو سيت هذا، غديروا الكروس دو وغديروا ديك المدينه اللي نتوما انتريسي بها، يعني اللي جاتكم فيها اكسبتاسيون باغيين تقلبوا اللوجمون في ديك المدينه. اون فوا ديروا كروس دو نيس باغ اكزومبل غادي تخرج لكم لا باج. قلبوا على انترناسيونال، هما اللي يعني لي زانفورماسيون اللي تحتاجوهم نتوما تلقاوهم في انترناسيونال. باغ اكزومبل انا درت اكاي انترناسيونال وجيت دوموند دو لوجمون، عاد خرجت لي هاد لا باج هادي. دونك فوالا هادو هما لي زانفورماسيون كيديروا تقلبوا عليهم. نمشي معاكم كديروا تعرفوا، ولا قبل ما نمشي معاكم للسيمولاسيون بالنسبه لو شوا ديال لي ريزيدونس. ابري غندير لكم واحد لا فيديو حيتاش درك ما نقدرش نديرها. اون فوا كنجي لتروفي ان لوجمون اون ريزيدونس كروس ما راهش عندنا لو دروا باش نختاروا لي ريزيدونس. en raison de l'épidémie. voilà حنا بحد ذاتنا ما نقدروا نغيروا ما نقدروش نرحلوا ولا نبدلوا الريزيدونس اللي راحنا فيها درك. دونك فوالا ما عندناش الحق حتى نختاروا لي ريزيدونس مبلي عندنا كلشي. مي ابري ان شاء الله ندير لكم اون فيديو نشرح لكم فيها كي ديروا تلقاو اللوجمون ديالكم. راه سهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كتجيو تروفي ان لوجمون كتلقاو هنا واحد لاكاز فيها chercher mon logement je crois. une fois كتوطاو عليها كتخرجوا في واحد كتلقاو كاع لي فيل بلي ريزيدونس اللي كاينين، وكتوطاو على ديك لا ريزيدونس وديروا لا دوموند ديالكم. ولكن une fois تلقاو واحد لا ريزيدونس خاصكم تجربوا، يعني لي ريزيدونس ما كيتسناوش كلشي كيقلب على لي ريزيدونس.
دونك فوالا غادي نمشي معكم للسيمولاسيون باش تعرفوا شحال لاكاف غادي ترد لكم في داك لو بري ديال اللوايي اللي نتوما غادي تخلصوه. هاد لو سيت غادي نخليه لكم في لا بار دو ديسكريبسيون. accéder au simulateur. بالنسبه لواحد لا غومارك بالنسبه للناس اللي عندهم لو دروا في لا بورس، هما الناس اللي ديجا هنا en France depuis 2 ans et rattachés fiscalement à leurs parents. donc voilà هما اللي كيكون عندهم لو دروا باش يديروا ان دي اس او. انا غنختار résidence pour étudiants. par le Crous. Continuer. Dans une chambre d'étudiants, on a dit une chambre. غادي نتريتي لو كا ديالي وفي التالي غادي يعطيوني واحد لو بري اللي كتردو لي لاكاف وفريمون هو اللي خرج لي. انا غنعاود معكم، انا ديجا درتها من قبل. dans une chambre. انا هذا هو لو بري اللي كنخلصه. son activité non. étudiant non boursier. Vous êtes rattaché fiscalement à vos parents, oui. Sur la famille immobilière, non. انا غادي نتريتي لو كا باغ اكزومبل الناس اللي مازال ما جاو لهنا.
non non. Et voilà, on a vraiment كيردولي 30 € par mois. دونك فوالا جيسبر هاد لا فيديو تنفعكم. كنحاول ما امكن نبارطاجي معكم لي زاستيس اللي ينفعوكم واللي يكونوا فالابل لي سيتوياسيون ديالكم، حيت كل واحد ولا سيتوياسيون اللي يقد يطيح فيها ويقد ما يعرفش واحد الجواب ديال واحد لا كيسيون. باغ اكزومبل انا كنحاول ما امكن نرشدكم كي ديروا تعرفوا الجواب بواحد لا سورس اللي موثوق منها بلا ما تستناو واحد اخر يعطيكم لا ريبونس، حيت كل واحد ولا سيتوياسيون ديالو. تقدروا تلقاو لا سيتوياسيون ديالكم سور يوتيوب وتقدروا ما تلقاوهاش. دونك الله يوفقكم كاملين، ولا عندكم دي كيسيون خليهم لي في لي كومونتير بيان سور غادي نجاوبكم والله يسر الامور.